السلام عليكم المشاهدات المشاهدين، كي دايرين؟ هانيه بخير؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نوريكم واحد القفطان ديالي. صراحة بغيت نشارك معكم تشوفوا حتى نتوما. المهم الثوب ديال الجوهرة، مبره ديال الجوهرة هي. المهم هي خيطتو البارح باش جبتو من عند الخياط. هانتوما الخياطة ديالو، نتوما شوفوها هي. الظهر ديالو هانتوما. هانتوما البنات تشوفوا. ايوا عطيوني الراي ديالكم، واش هذا القفطان زوين ولا؟ كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، واخا صغير، المهم ما فيهش حاجة، واني بغيت نوريكم كي جا هذا القفطان. يلا السلام عليكم وشكرا بزاف.